هذه الغابة، هذه ننتج فيها في الخضر الكل والبذور تاع المحلية هذه. وهذه عقاب طماطم تو ونحينا منها البذور تو، هذه تو باش نخدمها، باش نرجع نخدمها من الاخرى باش نحضرها للموسم الجديد نتاع الفلاحة. هذه البذور نتاع من الغابة من نحيناها كل صفة، هذه صافية كل حاضرة باش مصفية. هذا الدخان نعملوه في البذور باش فصل الواحد هذا باش ما يسوسش.